افضل واكثر شخصية اليوم مؤثرة بالاطفال، اسالوا عيالكم راح يعرفونها. انا ما كنت اعرفها الا قبل فترة قريبه، يسمونه سبونج بوب. سبونج بوب هذه اسفنجه صارت شخصية كرتونيه، اشهر شخصية كرتونيه على مستوى العالم يمكن اليوم. ويقال في احدى المجلات الامريكية ان اكثر عرض على مدى التاريخ صار لهذه الرسوم المتحركة. سبونج بوب الاصل فيه انه ولد عنده اولاد ربعه وبنيه اسمها ساندي، مجموعة ويعيشون عند شاطئ في جزيرة، وقصص مثل مسلسل. المشكلة ان هذا الولد الاصل فيه انه ولد، لكن اثناء المسلسل حركاته حركات بنيه. حاولوا تفهمون وياي، ها؟ يلبس احيانا ملابس بنات، حركات وجهه حركات بنات، رموشه رموش بنات، دائما مايع، دائما خجول، دائما بسرعة يبكي ويخاف. ومنو القوي، الشخصية القوية اللي في المسلسل؟ ساندي اللي تدافع عنه، البنية. البنية خشنه، البنية عنيفة، البنية تلعب كاراتيه، البنية. تدرون هذا الامر اكثر شخصية هذه كرتونيه عالمية اليوم، حتى اطفالنا، احنا الدول الخليجية اكثر اطفالنا يعرفونها، على حقائبهم، على دفاترهم، على كتبهم، على ملابسهم، الدنيا كلها صارت سبونج بوب. المشكلة قاعدين يغرسون خلال هذا المسلسل ان الولد مايع ترف صفات بنيه، وان البنت خشنه عنيفة قوية صفات الرجل الولد. تخيلوا عيالنا بعد 10 سنين شلون راح يتقمصون هذه الشخصية. انا ما اقول التاثير الوحيد بمسلسلات الكرتون، هذا واحد من 1000 او من آلاف من التاثير الان الغير ظاهر في افلام الكرتون ومسلسلات الكرتون اللي قاعدين نشاهدها.